السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل مع بعض وصفة جديدة ومختلفة للكيكة. هنعمل كيكة الكيس، من أجمل وأسهل الكيكات اللي ممكن تعمليها. انسي إن الكيكة تهبط منك خالص. تخيلوا كده لما نعمل عجينة كيكة ونحطها في الكيس ونشكلها بالجمال ده. بيضة واحدة وكوباية دقيق هتعمل معاكي ما شاء الله كمية كبيرة من الكيكة. كيكة هشة ومرتفعة وطعمها حلو قوي. يلا بينا نشوف الطريقة، وقبل ما نبدأ ما تنسوش الاشتراك في القناة ولايكات وشير كتير للفيديو. بجد الفيديو ده يستاهل منكم ان انتوا ترفعوه بعدد لايكات كتير. وصفة جديدة وعايزين الكل يستفاد منها. بحضر معايا كده شفشق الخلاط ونزلت كده فيه ببيضة بدرجة حرارة المطبخ، ونزلت كمان عليها بنص كوباية من السكر، كيس فانيليا بودر او نقطتين 3 كده من الفانيليا السايلة. ضربتهم ضربة كويسة جدا لغاية ما الخليط لونه فتح بالشكل ده. هنزل عليه بنص كوباية لبن او حليب، ونفس الكوباية واحدة للمعايير كلها. نزلت كمان عليه بنص كوباية من الزيت، واضربهم ضربة كويسة جدا حوالي كده دقيقة او دقيقتين. وبكده يكون الخليط السايل جاهز معانا. يلا نجهز مع بعض المواد الجافة. في بولة فاضية كده هنزل عليها بكوباية دقيق منخولة، وانزل كمان بمعلقتين كاكاو خام، معلقة صغيرة بس تكون مليانة كده وهرمية. وانخل كده الكاكاو نخلة كده كويسة جدا. نفس المعلقة اللي انا عايرت بيها الكاكاو بنزل كده بيها من البيكنج باودر، يعني معلقة صغيرة مليانة من البيكنج باودر. هنزل كمان عليهم برشة ملح بتاعت اي مخبوزات عادي خالص، واقلب بقى كده المواد الجافة تقليبة كويسة جدا. هبدأ أصب بقى كده الخليط السائل بالشكل ده على المواد الجافة، وأقلبه بقى كده بالمضرب اليدوي أو الكهربي تقليبة كويسة جدا. عايزه اقولك بجد من اجمل واسهل الكيكات اللي ممكن تعمليها الكيكه دي. طريقه جديده ومختلفه للكيكه حلوه قوي. وبكده يكون ده خليط الكيك بتاع اي كيكه عاديه خالص. لكن الكيكه بتاعت النهارده عايزينها تكون القوام بتاعها تقيل شويه. فضفت كده كمان ربع كوبايه من الدقيق، واقلب بقى كده تقليبه كويسه جدا بالمضرب. هنا انا عايزه القوام يكون تقيل، فضفت بالظبط كده كوبايه وربع من الدقيق. ده القوام اللي انا عايزاه للكيكه بتاعت النهارده. قوام مظبوط جدا، تقيل كده مش خفيف، حلو قوي. بجهز معايا كده كيس حلواني او كيس من اكياس التلاجة عادي خالص، وحطيته في المج بالشكل ده، وهبدأ انزل كده فيه بخليط الكيكه. زي ما قلتلك احنا مش هنحط كده خليط الكيكه في صينيه عادي زي ما كنا بنعملها، لا احنا هنشكل الكيكه بتاعتنا دي بالكيس. حطيت بقى كده خليط الكيكه في الكيس على قد ما ياخد معاكي الكيس. اربط بقى كده الكيس واطلع كده بايدي كده اتك على الكيكه، اطلع منها اي فراغات. بحضر بقى كده معايا الصواني وادهنها دهنه سمنه بسيطه خالص، وابدا انزل كده اعمل فتحه صغيره في الكيس، وابدا انزل كده بمقدار يعني معلقتين كده من خليط الكيكه. طبعا المقاس ده انتي اللي بتتحكمي فيه، سواء كنت عايزاها كبيره او صغيره، فالمقاس ده انتي اللي بتتحكمي فيه. يعني حوالي كده معلقتين كبار كده من المعالق بتاعه الاكل، تنزلي كده من عجينه الكيكه. تقدري تكبريها شويه عن كده برضو، بتبقى الكبيره بتبقى حلوه قوي. وانا هنا عامله لك مقاسات مختلفه، فالمقاس اللي يعجبك اعملي زيه. شكلت بالشكل ده كده اول صينيه، وعايزه اقول لك كده بلي صباعك كده بله ميه بسيطه خالص، ودوسي كده اضغطي كده على الوش بتاع الكيكه بحيث تبططيها كده شويه. بسخن بقى كده بعد ما بخلص الكميه كلها، بسخن الفرن على درجه حراره متوسطه. لو بتايمر هتبقى 160. بتدخليها كده على الرف اللي في النص وتشغلي الفرن عندك من فوق ومن تحت. هتاخد معاكي 8 دقايق بالظبط، مش بتاخد وقت كتير، وبتطلع ما شاء الله زي ما انت شايفه طريه جدا وحلوه قوي. طبعا ريحتها بتكون قلب البيت. زي ما انت شايفه ما شاء الله السوا بتاعها مظبوط، الكيكه من جوه مفرغه وهشه وخفيفه كده مش مكتومه. عايزه اقولك كمان ان لو الفرن بيشتغل عندك من تحت بس، فهتحطيه على الرف في النص، وتشغلي الفرن حوالي كده على درجة حرارة 160، وحوالي كده أول 5 دقايق أو 6 دقايق من تحت الفرن بتشغلي من تحت، وبعد كده آخر دقيقة دي بتشغلي الفرن من فوق بس تاخد لون على بسيط خالص. وأول ما بتطلع معاكي بتسيبيها زي ما هي كده في الصواني تبرد خالص.
زي ما قلت لك هنا انا عامله لك كذا مقاس، فالمقاس اللي يعجبك اعملي زيه. يعني الكبيره دي مقدار كده 3 معالق من عجينه الكيكه، والصغيره دي مقدار كده معلقتين. تعالوا نجهز مع بعض على ما الكيكه كده تبرد، نجهز مع بعض الكريمه اللي هنحشي بيها الكيكه. في بوله فاضيه كده نزلت بنص كوبايه كريم شانتيه خام، وعليها مقدار كده معلقتين كبار من السكر البودره، يعني لو بالكوبايه هتعايري كده ربع كوبايه صغيره. ونزلت كمان عليها بنص كوبايه ميه ساقعه متلجه. واضرب بقى كده الكريمه ضربه كويسه جدا بالمضرب اليدوي او الكهربي، ضربه كويسه لغايه ما الكريمه قوامها هيتقل خالص معانا بالشكل ده كده. وعايزه اقولك ان المضرب اليدوي بيديكي نفس النتيجه بتاعه الكهربي، بس هو متعب شويه ولكن بيديكي نفس النتيجه. تقدري تحشي الكيكه بالكريمه وهي بيضه كده بالشكل ده بالفانيليا. لكن انا كنت حابه ان انا احشيها اعملها قصدي بالشوكولاته، فنزلت كده عليها بمعلقه كاكاو كده مليانه. طبعا نخلت كده الكاكاو الاول نخله كده كويسه، لان الكاكاو كده بيبقى فيه حبيبات كده ومكتل فما تنفعش خالص، فلازم تنخليه كده نخله كويسه جدا. وقلبته بقى كده، اديته ضربه كويسه جدا بالمضرب، وبكده يكون الكريمه جاهزه معانا. عايزه اقولك ان طعمها حلو قوي بالشوكولاته، بالظبط كانك ضايفه لها شوكولاته بالظبط. نفس الكلام بحضر معايا كيس حلواني عشان اشكل بيه الكريمه، ولو مفيش كيس حلواني بكيس تلاجة بكيس من اكياس التلاجة عادي خالص، وحطيته في المج بالشكل دوت. بيسهل عليكي كده ان انت تصبي الكريمه بطريقه سهله خالص. اربط بقى كده الكيس وابتدي اعمل فيه فتحه صغيره، اقلب بقى كده الكيكات بتاعتنا. طبعا الكيكات كلها كانت بارده خالص، علشان لازم تكون بارده، علشان لو سخنه هتحطي مجرد ما تحطي عليها الكريمه هتسيح خالص من غير ما تسقيها اي حاجه. الكيكه بتاعتنا ما شاء الله طريه وحلوه قوي. كمان لما تحطي عليها الكريمه، يعني حتى كمان لو غصب عنك مثلا سهيتي كده عليها وهي في الفرن وطلعتيها ونشفت منك، مجرد ما هتحطي عليها الكريمه وتحطي كده طبقه تانية من الكيكه وتزينيها هتطرى معاكي خالص. قلبت الكيكات بالشكل دوت وابدا احط عليها الكريمه بالشكل ده كده. طبعا الفيديو بيشرح نفسه، كل حاجه متوضحه كويس جدا في الصوره. اخدت بقى كده، طبعا بتظبطي كده مقاسات الكيكه مع بعضيها، يعني الكبيره مع الكبيره والصغيره كده مع الصغيره والوسطانيه كده مع الوسطانيه. المقاسات دي كده بتظبطيها مع بعضها. بحط بقى كده عليها الطبقه التانية من الكيكه بالشكل دوت، وبتديها ضغطه بسيطه كده خالص، وبتبقى معاكي بالجمال والحلاوه اللي انت شايفاها قدامك دي. بجد طريقتها سهله ومقدرها بسيطه خالص، وبتعمل معاكي كميه كبيره هتعجب اولادك قوي، زي اللي بيشتروها كده الجاهزه من السوبر ماركت. وطبعا واحلى وانضف بكتير، طبعا دي اوفر كمان بكتير. طبعا الكيكايه دلوقتي بنشتريها اقل كيكايه ب5 جنيه، ما شاء الله بيضه واحده عملت معاكي حوالي كده 25 كيكايه. طبعا عملت بقى كده الكميه كلها بنفس الخطوات اللي انت شفتيني بعمل بيها. بحط كده طبقة من الكريمة وارجع احط بعد كده طبقة تانية من الكيكة، وهكذا. خلصت بقى كده الكمية كلها. تعالوا نزينها كده تزيين سهل وبسيط خالص. مكعب كده من الشوكولاتة البيضة بتصيحيه في حمام مية سخن، يعني بتحطي مكعب الشوكولاتة في طبق كده وتحطي تحتيه طبق كبير كده مليان مية سخنة مغلية. حوالي 5 دقايق كده هتلاقي مكعب الشوكولاتة ده ساح وداب معاكي خالص. بتحطيه بكل سهولة كده، بتفضيه في كيس صغير خالص كده، وبتعملي فتحة بسيطة خالص وتبدأي كده على الكيكة تعملي خطوط كده رايح جاي بالشكل ده. طبعا دي طريقة تزيين سهلة جدا وبسيطة خالص، وبتديكي شكل وطعم حلو قوي. شايفة ما شاء الله الكيكة حلوة قد ايه، والكمية بتاعتها كبيرة جدا، حوالي 25 كيكاية واكتر كمان من 25 كيكاية. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو ترفعوه بعدد لايكات كتير. وصفة جديدة ومختلفة للكيكة، واتمنى ان هي بجد تترفع لعدد كبير من الناس. بألف هنا وشفا مقدما، واشوفكم ان شاء الله على خير الفيديو الجاي. شايفة ما شاء الله كمان كده الميني كيكة الصغيرة دي حلوة قد ايه. الكيكاية هشة ومفرغة جدا من جوه، وطعمها كده حلو قوي، السكر بتاعها مظبوط جدا.